السلام عليكم الإخوة الكهربائيين. اليوم بإذن الله يعني انتهت الدورة الأولى في مجال الكهرباء الصناعية بمشاركة خاوتنا الشبيبة جونا من مختلف الولايات. اليوم جينا نشوفوا خاوتنا نقصروا معاهم. يعني هاد الدورة كانت بالتمويل تاع شركة شينت. على كل حال وجينا نشوفوا مع خاوتنا يعطيونا الانطباع تاعهم كيفاش كانت الدورة، كيفاش كانت كذا، وخاصة يقولوا لنا إلا كاش واحد نعرفه ولا كاش واحد معرفة بيناتنا ولا يركزوا لنا عليها. نعطيكم مثال، هذا صديق يعني صديق والله ما كنت عارف انه سجل، يعني ما كان حتى باش تبقى الامور clean، parce que كان شي جماعة زعفوا قال لك يعني ماركيت جماعتك وصحابك صابرك وتعرفوه تاع قلت والله ما كنت عارف باللي جا، يعني اصلا لو كان جا انا كان كنت عارف لو كان انا في حكاية واحدة اخرين. المهم من هذا الباب فقط بقينا نوضحوا الصورة، وفي نفس الوقت خاوتنا يعطونا الانطباع تاعهم كيفاش كانت الدورة، كيفاش كانت. تفضل صديقي. السلام عليكم. عيد شوية برك على الصوت يكون مسموع. بارك الله فيكم على الدورة هذه، كانت الله يبارك، شكرا لكم ومزيد من النجاحات ان شاء الله مرة اخرى ان شاء الله. كانت كاينه الافادة ياك ان شاء الله. كانت كاينه الافادة بارك الله فيك. ما شاء الله. الدورة ما شاء الله بارك الله فيكم على المبادرة، خاصة شركة شانت والشيخ محمد والشيخ عبد الله، استفدنا منها، خاصة احنا كنا نظري لكن التطبيقي كان ناقص، استفدنا منها هيك ياسر، بارك الله فيك. فيك بارك. السلام عليكم، عوفي حسام الدين من ولاية باتنة. نشكركم على هكذا دورة، نشكر ال formateur الأستاذ عبد الله، نشكر كذلك الشيخ طرطوشت على هذه المبادرة، وكانت نقلة نوعية هذه المبادرة هذه، لأنك شغل تاخذك من ميدان نظري لميدان تطبيقي، ونتمنى إن شاء الله تواصلوا في هذا. لا باذن الله مازال خير كبير كبير ان شاء الله. هذه ان شاء الله اول دوره، والحمد لله ان طحنا في شباب كيما انتم الله يبارك، يعني كانت فتحتوا لنا شهية باش نزيدوا نتمشاو فيها، donc مازال خير ان شاء الله، وخليوا كل شيء في وقته ان شاء الله، مازال باذن الله. تفضل. السلام عليكم. الدورة كانت ما شاء الله في مستوى، صححنا بعض الاخطاء كانت عندنا في الجامعة، قرينا في الجامعة، وكان الاستاذ عبد الله ما شاء الله يعطينا في معلومات ويبسطنا في الامور اللي كنا ناقصنا. والسلام عليكم. صحيح. السلام عليكم. اولا الحمد لله على كل حال على هذه المبادرة تاع شانس والدكتور محمد طبرتوش على هذه الدورة، والحمد لله ان زينا حوايج بزاف، كانت عندنا مبادئ ناقصه شوية، mais الحمد لله مهما كانت يعني مده كانت قصيرة لكن استفدنا اكثر. والنبي عليه السلام يقول لك من كتم علما الجمه الله بلجام من نار، يعني هذا العلم، علم تاع الهندسة الكهربائية هو علم كما باقي العلوم، وان شاء الله احنا نفيدوا كما افادونا جماعة. الله ينفعنا بكم وينفعكم بنا ان شاء الله. احنا شتو انا نحب les électriciens يا اخي، يعرفوا يهضروا يا اخي، ما شاء الله ما شاء الله، ربي يبارك ربي يبارك. السلام عليكم، وانا شعيب خالد من ولاية وهران. جينا درنا الدورة عند الاخ طباطوش ما شاء الله دكتور، وبالتنسيق مع شركة شانت اللي كانت المموله للدورة. اقل ما يقال عنها دوره ما شاء الله روعه مع ال formateur الاخ عبد الله. استفادينا، سواء حنا خرجنا من الجامعة ولا الناس اللي ما كانتش تعرف، bon صوالح زيادة de plus، و même الصوالح اللي ناقصين فيهم من ناحية les normes وصوالح. bon نشكركم شكر جزيل، وان شاء الله المزيد من الدورات، surtout ما كيكونوا باطل. السلام عليكم، كفاوي الحكيم من ولاية تيبازا. نشكركم على الدورة هذه. بارك فيها الناس. الله يسلمك. يعني كانت الدورة ما شاء الله استفدنا فيها بزاف بزاف، خاصة مع الأستاذ الله ربي يبارك، الأستاذ عبد الله، الأستاذ ربي يبارك، وإن شاء الله تكون دورات مقبلة إن شاء الله. السلام عليكم، محمد بن بودوة ولاية بومرداس. كنا في الدورة هذه بنينا المعلومات تاعنا تاع مجال الكهرباء، كنا مع الأخ محمد ما شاء الله جوزنا أيامات مع رائعة، مع الدكتور محمد طاباتوش. الله يسلمك ويعطيك الخير. مع تنسيق مع شركة شنت. شنت. الله يبارك. والحمد لله بنينا شوية معلومات في مجال الكهرباء. الله يحفظك محمد. يا خويا الله يبارك. صابر. السلام عليكم، معكم الكهربائي باسا صابر من ولاية تكورت. قدمت هذه الخاصة ونشكر الأستاذ محمد طبعطوش على المبادرة هذه بالتنسيق مع شركة شنت، وتحية خاصة للأستاذ بارك الله فيك خويا عبد الله، بارك الله فيكم، وإن شاء الله تعموا إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله تعموا وتعاود وتقعد هذه هي. رانا هنا في الإفادة والاستفادة كاملة إن شاء الله. هي هو راي يعاون في المعلومة إن شاء الله. إن شاء الله. إن شاء الله نتعاونوا في المعلومة. إن شاء الله نزيدوا برك إضافة برك لخاوتنا، يعني تكون شوية جدية لما تسجل يعني واسمه، يعني على الأقل كمل فيها ما تحرمش خاوتك، لأنه عاود encore une fois صار لنا هذا الموقف وين الناس سجلت وثبتت التسجيل تاعها وكلش، ومن بعد ما يجيش، يتسمى هو ما يجيش ما يستفادش او يزيد يحرم المكان تاعو لشخص واحد اخر. يعني كونوا ناس sérieux، كونوا ناس جديين، كي تقول باللي نجي ارواح، ماشي تسمى تمسخر بينا ولا شغل عيب، والله لا عيب، وماناش باغيين يعني برك نحشموكم ونذكروا اساميكم، عيب يعني راكم كبار عيب. المهم خلينا في الايجابية خير. مراد واش راك شوية لاباس؟ ثاني الجماعة اللي ما يعرفش خونا وائل ان شاء الله اروح صديقي معايا باذن الله بعد رمضان، وائل يكمل واش راه عنده شوار برا ان شاء الله ويلتحق بالمدرسة، اما عنده les gratte-ciel الله يبارك وخير كبير باذن الله يكمل واش راه عنده برا ويلتحق بالمدرسة اللي راح يولي يعني المدرس ولا المؤطر تاع الكهرباء المعمارية وكل ما هو متعلق بالكهرباء المعمارية هو خونا وائل. خونا وائل l'Algérie كاع تعرفوا، كما نقولوا انسان طيب وانسان متمكن جدا جدا جدا، يعني حتى وما يكونش هو المدرس راح يكون هو المشرف، يعني حتى يكونوا مدرسين واحد اخرين هو اللي راح يكون المشرف عليهم، هو اللي راح يجيري كل ما هو متعلق بالكهرباء المعمارية، لانه انسان يعرف السوق الجزائرية كيفاش تمشي، لانه انسان يعرف الكهرباء المعمارية كيفاش تمشي، لانه انسان الله يبارك عنده علم ومتمكن ومتخلق. ربي يبقى عليك الستر. واش راك نعسان شوية يا صاحبي؟ والله تقول والله هذه هي. وخونا مراد ورابح راهم يعني انا نفسي كنز. الله يبارك الله يبارك، موسوعة علمية الله يبارك. نفسي كنز الناس اللي باش تعرف هي اللي خلاتنا نشوف الطريق الصحيح. الله يبارك. كيفاش كي تخالفوا في حاجة نروحوا les normes هي اللي تحكم. يعطيك الصحة. هذه هي حنا في الجزائر واحد يهضر على حسب فهمته، صح. mais النفسية تصفي تسمى المصداقية في les normes. صحيت. ما يهم l'expérience اللي والو، تهم انت واش عندك في راسك. صح. هذا المعيار هو شوف المعيار الناس خدمت عليه وتعبت عليه باش نحن respecter وه. باش بزاف يقول لك عندي تعطي لهم معلومة يقول لك انا عندي expérience تاع شحال عندي، انا عندي 20 سنة expérience jamais ما درتها عامل، خاطر عندي واحد عوام ضربتهم في عيب. صح. بلي العوام ماهيش عامل، واش عندك في راسك واش يخرجوا في يدك. صح. هذه عنده الحق. هذا ما عجبتني العوام ضربوا في الحيط. شفت انا نبغي وائل يقيسها. صحيح.